ألكسندرا، вставай покушай. ألكسندرا، вставай. Се голодный. Ния. Завершила. Вставай. ماريا، ألكسندرا، يلا على الأكل. هي الشوربة العثمانية الوسخة لا تشربوا منها. لك أنا بموت من الجوع ولا بحطها بتمي. وطي صوتك ألكسندرا. تعي لهون، قومي، رح تشربي منها غصبا عنك. لك اتركني، قيم ايدك الوسخة عني وإلا بموتك. ها؟ ما سمعت شو رح تساوي قلتي لي؟ قلت لك رح موتك يا وسخ. ألكسندرا. تفي. قلت لك رح موتك. لك عم تتجرأ وتضربني يا وسخ، بعد عني، قلت لك بعد. ربطها وحتى مي لا تعطيها. بترجاك نعمل شو ما بدك، لا بس تترجي، ارحمها. لا تترجي حدا، أنا بدي موت، خليهم يرموني بالبحر. لا تحلمي تموتي، انت هلا جارية للسلطان، رح توصلي على القصر غصب عنك، وإذا بده هو بموتك. لك إن شاء الله بيموت هذا السلطان، بينهد القصر فوق راسي. شاي محلك انت. وتختفي اسطنبول كلها. طولي بالك. Lolo dober, ojes colleges potebe. لا توجي ساسكوتشيلاس. Bido jabja pino disca fino safki. Toyo dozo rasht, lashto rest fino bright. Vasht utit stes krishine. شش، ماما سموتريت. Oveki veko wa imya otsa isina sevik yuktago duha. Amen. مجرمين! وليه؟ من المجرمين؟ عم تحكي عنا؟ والله إذا بسمع كلمة تانية رح كسر لك راسك. مو انتو، مو قصدها، مو العثمانيين، التتر هن المجرمين. اعتذري يا ألكسندرا، لا تعندي. حاجة عاملين مشاكل بقى. ألكسندرا، إذا ما اعتذرتي منهم رح يساووا لنا مشكلة إلنا كلياتنا. شو بده يصير أكثر من يلي ساووه؟ ما بقى يصير أكثر من يلي صار. قتلوا ماما وبابا وكل إخواتي وكمان ليو. قتلوا لي كل الناس يلي بحبهم، وفوق هيك باعوني جارية لقصر الكيرم، وما اكتفوا بهالشي وردوا باعوني جارية لقصر السلطان العثماني. لك شو بدكن مني؟ خلصوني من هالحياة، موتوني مشان الله، ما بقي لي حدا بهالدنيا. بكفيها هيك، فك لها ايديها، خليها تقوم تغسل وشها. مو معقول نفوتها على القصر وهي بهالحالة. شو وصلنا؟ أخيراً وصلنا على جهنم تبع العثمانيين. تعالوا شوفوا، ليكو جابوا بنات جداد، بس شكلهم كثير مبهدلين. ما هيك؟ صفوا منيح، شدوا حالكم، جدي، ارفعوا روسكم لفوق ووقفوا منيح. هدول بأحسن الأحوال ممكن يقبلوهم خدامات. ولا حركة. قل لهم ما بدي اسمع أي صوت أبدا. يا بنات لا تخلوني اطلع، ها؟ يلا على غرفكم. مع مين عم بحكي؟ على غرفكم، أحسن ما قص لسانك أنت وياها. طلعي، هاي مو جهنم مثل ما قلتي. طولي بالك، لسه ما شفنا شي من شرهم. خدوا اللي اخترناهم على الحمام وخلي الحكيمة تعينهم كلهم. الباقي نزلهم لتحت وبكرة الصبح منشوفهم. شيل ايدك عني، عم قلك شيل ايدك عني، شو ما عم تفهم؟ اسكتي، الله يلعنكم انتو وقصركم وسلطانكم. لك اسكتي وطي صوتك. شو عم بيصير تحت؟ ومين قليلة الأدب يلي عم تصرخ هيك؟ الموت أحسن لي. هدول البنات اجوا هدية للسلطان من الكير. أنا ما بدي أعيش هون، اتركوني. حاجة تعيطي. جيبوا لي إياها وأنا بعرف بحاسبها. وينك يا فريال؟ عايشة، تعوا معي تفقدوا الغرفة الخاصة مرة تانية، بدي كل شي يكون تمام، ماشي؟ يي شو محظوظة، رح تشوفي غرفة السلطان. يا ريت لو فيني اجي معكم. يلا لشوف، تحركي انت وياها، يا لطيف شو بتقروا. عايشة شو عم تستني؟ يلا يا فريال، يلا يلا تحركوا بسرعة انت وياها. نيكريتشي زاسكنيس أسباكورسيا. Меня привезли в этот османский ад. Спасите, помогите. Видно, что вы сильная, богатая женщина. Скажите атом, что вы оставили меня, а то убью тебя. أنت ملك السلطان سليمان هلأ، هو يلي بيقرر موتك أو حياتك. إياه خدوها. بس أنا ماني ملك لحدا بالدنيا، ومستحيل كون جارية. اتركوني، لك اتركوني، شيلوا ايدكن عني. لا تواخذيني مولاتي، أنا بوعدك ربيها لهالبنت. إذا تمردت أو حاولت تكبر راسها عاقبيها وما تقصري معها. افتحي تمك لشوف. فكيها. افتحي عيونك، افتحي تمك، ايه افتحي منيح. فكي. تعي لعندي. بعدي عني والا بيت لك. ها نحن ما لنا حيوانات. بدي افحصك. بعدي عيدي ايدك. منيح، عيدي. عم بقول بدي افحصك. عيدي لشوف، عيدي لشوف. انا اللي بقيت لك. عيدي. رح تندمي. عيدي. كني بقى، كني. قيمي ايدك. شو اسم هالبنت هي؟ عيدي. ألكسندرا. اسكتي. هي من روسيا. يلا يا بنات تحركوا بسرعة، بلا كسل، يلا بسرعة، أسرع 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 من هيك، يلا يلا اشلحوا من رجليكم هون برا، يلا كلكم فوتوا لجوا، تحركوا بسرعة، شو بدكم عزيمة؟ اسمعوني منيح، هلا بتلبسوا ثيابكم وبتناموا، وبكرة رح يعطوكم ثياب جديدة، فهمتوا شو عم قول؟ يلا يلا. انت يا الكسندرا شو ما بتفهمي يعني؟ كسر لك ايديكي ها. شيليهم من على الارض. طلعوا فيني وافهموا منيح، أنا ما رح أتساهل مع أي وحدة منكم. هذا القصر قصر توب جابي، قصر السلطنة العثمانية، وكلياتكم هلأ ملك للسلطان سليمان المعظم. والست يلي حكت معك روسي هي أمه للسلطان، أمه لسلطاننا كلنا. وهي من وين بتعرف لغتنا؟ هي بنت كرم خان وكيراي خان. ما اجت مثلكم جاري على القصر، اجت سلطانة محترمة. يلا الكل على النوم، يلا تعي معي. نحن كلياتنا اجينا لهون جواري، بس انتي اذا بتحطي عقلك براسك ما رح تضلي جاري. بتعملي منيح وبتسكري تمك وبتعقلي. كل البنات يلي شايفتيهم عم يتجهزوا للسلطان، بس اذا بيختارك وبتقدري انك تساعديه، واذا بيصير عندك ولد منه بتصيري انت السلطانة، ووقتها بتحكمي العالم. يلا شو قالت لك ألكسندرا؟ ما قالت أي شيء. يلا خلينا ننام. كأنه جروحكم كلها شفيت. متمنية أكون معكم. أنا مو قدرانة أتحملهم. هدول الناس اللي هون سيئين كتير. خدوني معكم. ما فيكي تجي معنا ألكسندرا، انتي لازم تبقي هون مشان تنتقمي لنا. انتي لازم تعيشي وتقوي أكتر. في شغلات لازم تساويها، وكل ما بتقوي أكتر نحن رح نرتاح أكثر. ليو وين راح؟ ليش ما إجا معكم؟ ليو مو موجود من وقت طويل، ما شفناه، ضايع. أنا خسرتكن كلكم، لا تتركوني لحالي، ما فيني أتحمل. لا بتقدري، بنتي قوية كتير. نزف الدم لازم يوقف، وعيسى المسيح رح يحميكي. أليكس، ألكسندرا فيقي، أنت عم تحلمي. قومي اهدي. يسوع المسيح. اجى ليساعدني، أنا متأكدة. الكل يقطع الصوت. خلص حاجتكن ولدني بقى. اعتباراً من اليوم رح تبلشوا تتعلموا، وكل يوم رح تروحوا على المدرسة تدرسوا مشان تصيروا جواري فهمانين وحلوين وأخلاقكن عالية. إذا بتتعلموا كل شي بينقال وبتطبقوه منيح حسب الأصول، هالقصر رح يكون جنة بالنسبة إلكن، وإذا لا رح يكون جهنم وبئس المصير. إن شاء الله تكونوا فهمتوا علي. يلا صفوا بالدور، يلا. برافو عليكن. حني راسك لتحت. إن شاء الله تكوني فهمتي الحكي. نزليه أكتر يا بنتي. فهمتي؟ أي فهمت، تمام. هاد هو طابق المحظوظين. شو يعني؟ يعني إذا عجبتي للسلطان بتصيري فوق، ووقتها بتكون أمك داعيتلك. بس العاقلين ويلي بيفهموا هنن يلي بيمرقوا. يلا قدامي انت وياها. سليمان خان. يلا الكل يصف. دستور. بسرعة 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 بسرعة، يلا صفوا. احنوا روسكم وحي. سلطان سليمان. سليمان. درة، سنبل. حاضر مولاي. خدوا هي شوفوا شبهها. سندس تعال. Thank you.